بمناسبة إحياء معركة قرية حيشم، هذه المعركة الخالدة على غرار المعارك جل المعارك التي كانت تشمل وتشمل الربوع والتراب الوطني، نقول بأننا نتشرف أن نكون ضمن هذه الأسرة الشريفة وهذه العائلة الثورية، مدينة الأربعاء المجاهدة الخالدة بشهدائها ورجالها وأبطالها من المجاهدين. مدينة الأربعاء معروفة بأبطالها كثيرين، العثماني، الشيخ عثماني، المجاهد بوعلى موتفل إلى آخره، ونتمنى هذه الذكرى تبقى سنة حميدة عند أهل مدينة الأربعاء، ولما تكون هذه الذكرى ولائية ووطنية إن شاء الله. سعيد وفرحان كي تفكروا بابا وتفكروا الشهداء اللي جابوا الجزائر، وحاجة مليحة تبقى في الذكرى في التاريخ. أنا راني فرحانة بالبزاف، اليوم شكون حيا بابا؟ اليوم شكون تفكرت بلي زدت اليوم معاه؟ والله يرحم الشهداء، كل شهداء أنا، والمجد والخلود إلى يوم فضل الشهداء هذوما. تحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية الجزائر.